مساء الخير وأهلا بكل مشاهدينا وأحبانا على شاشة الآرامية في حلقة جديدة من برنامج نرنم لك. خلينا ناخذ اتصال آخر. الآرامية تفضلوا. مساء الخير للجميع. أخونا رعد. مساء الخير. خيرات أخوي رعد. لقيت هذا الشعر كنت كتبته عن اختبار شخصي الأخت مريم، هي مرنمة عندنا بالكنيسة قاعدة تتدرب عليه. شعر هو شعر ترنيمة، ومن قريته يعني لمسني جدا وخاصة بهاي الظروف. الشعر بعنوان يسوع رفيقي في الطريق. بالرغم من جرحي تبقى أنت فرحي، ياما الزمن جرحني لكن حبك يبقى يفرحني. العمر مجرد سنوات فانية وعلينا أن نفكر بالحياة الثانية. كنت أنطي عبادتي لغيرك بس عرفت كل ما عندي هو من خيرك. ما أروعك يا فدية، رجائي بيك بالأبدية. إذا في حياتي ما شفت راحة لكن معك تبقى نفسي مرتاحة. إذا خسرت أحبابي وخلاني بس أنت من خلاني أنسى أحزاني. يسوع حبك سباني لأن صرت ابنك وأنت من تبناني. إذا أقرب الناس تركني وخلاني بس يسوع أعيش بسعادة خلاني. عيشت بدونك مذلة بس معك أحس أنت لي مظلة. الكره في الدنيا مثل الوباء لكن معك أشعر بقمة الوفاء. الناس من طبعها الخيانة لكن أنت خليت نفسيتي بحبك فرحانة. ياما ناس اختارت طريق العالم بس أنا اختاريت من خلق العالم. الرب حرية الاختيار انطانا ونفسي بحب يسوع والهانا. إذا شعرت بالمرض يا حبيب أنت لي أمهر طبيب. ربي هذا العالم فاني أنت تبقى في عقلي ووجداني. فإذا أقرب الناس تخلت عني يكفيني حبك وبيك دائما أغني. أنت بس من يشعر بضيقي وتبقى أنت ربي وصديقي. تبقى أنت رفيقي في الطريق وتبقى أنت نفسي وشهيقي. وتبقى أنت نفسي وشهيقي. ولإلهنا كل آمين. ربي يباركك رعد. باركك يا رعد، ربي يخليك. شعر مبارك وأشعارك المباركة اللي تشاركنا وياها في كل أسبوع. بالفعل أنت بركة فعلا. وأنا متوقع أنه الناس دا تتبارك بهذه الأشعار في كل أسبوع. وأكيد اختبارك اللي سمعناه معانا كان اختبار أيضا مبارك، ويعني بالفعل ناس تعزت بهذا الاختبار.